وهكا المعركة كلها سالات، الدنيا هدأت عليهم والامور رجعت هي هذيك. فديك اللحظة مشى واحد من المشرفين كيجري عند القبطان باش يخبروا باللي وقع. القبطان ما بغاش يتصور داكشي اللي سمع وقال: كيفاش وقع هادشي؟ راه يلاه دازت ربع ساعة على بداية القتال. باينة صاحبي ما كانش فراسو باللي كاينين اساطير تما لتحت. من بعد تفتح الباب الكبير وهنأوا المقاتلين اللي ربحوا هما وموالين الشركات ديالهم على سلامتهم ودخلوهم للباخره الفاخرة. وفي الوقت اللي كان توكيتا دايز من فوق الجسر، كان كيريو كيتفرج فيه من بعيد وعينيه كيلمعوا بالفرحه حيت توكيتا انتصر. شوية من بعد وصلوا كلشي الباخرة الفاخرة، رحب بهم مدير المسابقة كاتاهارا وقال لهم: مبروك عليكم، نجحتوا في الاختبار الاول اللي هو اللي داز دابا، مع انه كان من الاحسن لكم تسقطوا تما، ولكن ما عليناش، دابا انتم نجحتوا في الاختبارات ودخلتوا المباريات كينغان بصورة رسمية. واحد من المقاتلين كان كيكره القائد كاتاهارا وباين كان بيناتهم شي حساب قديم. تقدم عنده وقال ليه: انا جاي هنا باش نقضي عليك. ولكن قبل ما يكمل هضرته.